السلام عليكم. شراكم؟ صافا شويه لاباس؟ الحمد لله. الوغ اليوم يومية هارمونيكس كالعادة. جو بونس كو رانا في ليبيزود 9، سي سا ليبيزود 9. الوغ في ليبيزود 9 اليوم بروغرام شبابك شايف، راني مبنج، راني بحب الملوك وكالعادة كاس تاع كوكا. وراكم عارفين كيما تشوفوش كابا راهو يتغسل، سوف تجي كوكا مدقلس فوالا. جيسبر كو زالي بيان، بصح فطوركم دايوغ ولا غير جورنية خلوية اليوم. هاكم تشوفوا كي البارح كي اليوم، تريكو واحد ما خرجت ما دوشت. شوف نط من فراشي كانت الربعة هكذاك، رحت جبت ماني مسكينة راهي جات راهي قاعدة معانا في الدار. ماك عارف بي يو بي جي باتل جراوند، غير نفيلمين نريكوردي الماكسيموم دو فراغ باش ندير شغل دي كومبيلاسيون تاع لي بيست فراغ تاعي راك شايف. اي بور باسي الطون منين ذاك نحرق ليك، منين ذاك راني ندور هكا تلقاني ندور سور فيسبوك نشوف اون سيري ولا. درنا لو فلوغ تاعنا البارح نيميرو 8، تجي اون بون كيستيون كو جي تروفي انتريسونت، قلت لا نهضر عليها اليوم. هضر على لا ميوزيك، قال لي هارمونيكس واش تسمع كوم ميوزيك؟ سي فري. احكي لكم واحد الحكايه فيت في. تشوفوا يامات علي يامات 2008 2007 اللي كانوا زايدين، ما نهضروش على الذهب. ايامات 2007 لا ميوزيك كانت غير كيما دخلت في ليغ، شغل في عصر. كانت غير كيما دخلت في العصر تاع لي زام بي 3. شو دوك لي زام بي 3 يجيوك شغل دي يو اس بي روز بلو نوار هاكا مصاقع يمشو بلي بيل زايبه. ايوا بان جيتوا كو هذوك كيفاش باش بديت نسمع لا ميوزيك. ستي افون كان عندي بالاد سوني شباب يقرا لي فورما ا سي تو، مي ما كنتش داير له حساب. كنت نسمع لا ميوزيك كوميرسيال، كنت نسمع واش كاين يدوز في لاتيلي تو، ما كانش عندي جور راك شايف. فوالا ما كانش عندي جور. ما دير في بالك مور هذاك الشيء، مور هذاك الشيء خرجوا لي زام بي 3 وانا ما كانوش عندي دراهم، كنت زعوالي كنت صغير. واحد صاحبي جاب لي ام بي 3 هذوك كان 128 ميغا، ما كانش ميم با يرفد 1 جيجا والصوالح تو. 128 ميغا بلو بلا بوشون نشوفها له، قال لي حضرني مسحق دراهم ميتو بيعوا لي ب80,000. الوغ كو جديد كان يدير 240 هذاك الوقت. شيتو عليه ب80,000 معليش، درت له بيل هكذايا شعلتو زعما باش نتيستيه. يافي دو ميوزيك لداخل، دوفيني كال ميوزيك يافي لداخل. يافي دو شانسون تاع ايرون ميدن، اللي يعرفوا ايرون ميدن سي ان جروب دو روك. يافي بريف نيو وورلد و فير اوف ذا دارك. نسي ايرون ميدن سورتو بريف نيو وورلد تقلع بان سولو بشويه الجيتار كدايا، من بعد تبدا الفوكاليست وفيها لاند ميور سولو اللي سمعته في حياتي. بريف نيو وورلد اوبي بزاف. جيتي انتريسي انتريغي بهذيك لا ميوزيك، قلت بوتان ميلودي اوبي جيتار الكتريك اوبي. من هذاك النهار بديتها افون ايرون ميدن، وليت نسمع ايرون ميدن ومن بعد حبست الجور تاع ايرون ميدن واش كاين، وليت نسمع جونز ان روزيس. خلطتها تشوفوا. بغيف باش نحكي لك في حياتي باللي لا بيريود تاع الليسي كاع كنت نسمع روك افون، ومن بعد ديكوفريت دو روك بلو ميلوديو. هذوك الايامات ستي لا مود تاع لينكين بارك لين بيسكيت ديستورب داك شايف، ستي اوبي بزاف. وجو مونطريني كيما كنت نحكي لكم في لي فلوغ اللي فاتو، كنت ندير لا لوت تو جو كون نحب لا ميوزيك ريتمي كذا قاويه تو. سكو جو فوزي وليت كون جو مونطرين نرمي كيت ما كذايا توجور روك في وذنيا عاوني افون كذب عليك. جازو لي بيريود جبت الباك طلعت لافاك تو قعدت نسمع الروك. مي وشنو جي ديكوفير دوطخ زوريزون دوطخ ميوزيك، ماشي صحابيك شغل هكذا اللي انترفيري ولا دي فوا عبالك. ما مانيش عارف اذا تصرا لكم نتوما تشوفوا مونتاج هكذايا تاع نيمبورط كيل جو ولا نيمبورط كيل زاكسيون ولا تجي الميوزيك تسكن لكم في راسكم، ميم اذا ما تسمعش كاع هذاك الجور تشوفوا. ما تجيك الميوزيك طيح لك في كوستوك تقول يا رب هادي نتيليشارجيها ونحطها في هكذاك. اي بان جيتوا كو من 2009 حتى لدوكا مازال نسمع كازيمون لي ميم ميوزيك.
سيريوزمون بور دو فري. عندي ان ريبرتوار ديمودي الواعره تو فوا فايح، بصح كاين فيه جديد، ماشي جديد جو دير جديد تاع 2017 ولا، مي تلقى فيه دي شوز مازلت لحد الان نديكوفريهم تو فوا. دوك نفهمك دوكا اكطوالمون شاني نسمع كوم ميوزيك. نسمع دو جور. حياتي مقسومه شغل لون دو بارتي. شتا ان جينيرال كي ندير سبور ندير لا ماس، ندير لا بريز دو ماس. اللي يفهم اللي عاد دير مسكولاسيون يعرف واش معناتها بريز دو ماس. صافي دير كو تاكل بزاف، تخدم لي سيونس دو فورس اي تو، تشارجي بزاف تو فوا. دوكو لازم لك اون ميوزيك واو تنوض لا ماس تو فوا. انت ماك تسمع كو دو روك، ونسمع كو دو روك ميتال هارد تو فوا، باب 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 سا بومبا داك شايف. اي عندي لا بيريود تاع الصيف، لا بيريود دو سيش وين نبدا نقطع اي تو. كي نبدا نقطع واش معناتها شريدينغ، معناتها تو سكي ريجيم، تو سكي كارديو كدايا. اسمو مونا نولي نسمع بزاف تو سكي هارد ستايل تو فوا. هارد ستايل سي اللي يعرفو زيز سي ان اتليت، ان اتليت مات دون كريز كاردياك مي مات بور دوطخ شوز اوسي. مي سي اون انسبيراسيون بور موا، نحبو بزاف. دايور اللي شافو لي فيديو تاعي عندي بلان تيشيرت مكتوبه زيز هنايا تو فوا. فوالا وليت نسمع لا ميوزيك سكون ابل لو هارد ستايل. تضرب سور يوتيوب، تضرب زيز هارد ستايل، تعرف ديراكت لو جور دو ميوزيك اللي نسمعو تو فوا. سي ان بو دو لا ترانس سوبر ريتمي تو فوا. اوبي فوالا سكنت لي نسمع. ميم كي نمشي في الطوموبيل ولا تلقاني في الليل هكذا خارج من الخدمه 4 تاع الصباح اون بلان اوطوروت. على بالك لي زوطوروت تاعنا هنايا في فرنسا ماشي ضاويين كيما في الجزائر، كيما لاطوروت تاع بليده ولا كلش ظلمه. تسمى تلقاني بلان فان نقطع 130 140 ولا ميوزيك هارد ستايل افون غوستوك شايف. سكنت فيا دوكو تلقى الريبرتوار تاعي كاع لو ميم دي فوا هكذايا. سورتو من نهار اللي الحمد لله شغل وليت نخلص ونخدم نيتو عندي سبوتيفاي بريميوم. دوكو ندير هذيك تاع راديو لي او تيتر. كي تكليكي على راديو لي او تيتر صافي دير كو يخرجوا لك دي تيتر في لو ميم جور تاع هذاك لو تيتر تو فوا. اون بلاي ليست هكذا من تماك نزيد نديكوفري حبه. راني ناجوتي حتى تروحي بلاي ليست فيها قريب 1700 شونسون هكذاك تو فوا. فوالا هادو هما لي زانفلونس تاعي تاع لا ميوزيك. لي زانفلونس تاعي تاع لا ميوزيك يعني سيتي با دي زامي اللي كانوا يسمعوا هارد روك ولا. ديكوفريت لا ميوزيك وحدي بيرسونيلمون تو فوا. بون كي تعيش ان فرنسا دي فوا تخدم في مضرب في ان سوبر مارشي تي اوبليجي تسمع كاع لي ميوزيك اللي خرجوا دوكا ميكا صوالح هذوك اتشيران اي تو. بصح سي با كيما لي ميوزيك تاع لي زاني 80 لي زاني 70 كانت الحاله اوبي بزاف هذاك الوقت تو فوا. فوالا كذب عليك. Ça c'était pour les inspirations. Ça c'était pour les inspirations musicales تاعي، كيفاش سمعت كيفاش ديكوفريت لا ميوزيك اي تو صوالح. Après la même personne c'était Bilal je crois. Bilal. Allez appelle ton avis sur les stéroïdes. شوف يا بلال، y a pas quelque chose de plus nocif في لو كور تاع لاتر هيومان كي تروح نتايا ان طون كاتر هيومان تصيد تخلط في عفسه داخله في لا جينيتيك تاعك تو فوا. نكون فاهمك. نتايا باغ اكزومبل تي ان اتليت اي تي اوبليجي دو بروندر دي ستيرويد باش تاميليوري لي بيرفورمانس تاعك، ولا راك حاب دير كومبيتيسيون ولا تو فوا. دير في بالك بلي كون تو فا بروندر دي ستيرويد اترونجي للكور تاعك راح تبدل لا مورفولوجي تاعك، راح تبدل لا جينيتيك تاعك. ساشون كنت اذا جاي مطرق جاي ضعيف تو فوا وتبدا تضرب دي ستيرويد لا مورفولوجي تاع لو كور تاعك تبدل. صافي دير كي ميم لا كاليتي تاع لي زورمون تاعك تتبدل تو فوا. يا اس مومون لا ميم لو ستيل دو في تاعك، الماكله تاعك، لو ريتم تاعك، قلبك تو فوا كلشي تبدل. مي سي طومبورير. علاش؟ باسكو لي ستيرويد يخدموا طونك يقعدوا في لو كور تاع لاتر هيومان تو فوا. لي ستيرويد سي كوم ان بوازون، ils font pas partie du corps تاع لاتر هيومان، يدخلوا يديروا خدمتهم. مي ا مومون دوني باغ اكزومبل كي تجيب لي كي تربح لي كومبيت تاعك اي تو تي اوبليجي دو بروندر دو لونتي بوازون سكون ابل ان تريتمون باش تخرج لي ستيرويد هذوك. اي نوبلي با كي تضربهم وتخرجهم صافي دير لي ريزولطات تاعك كاع ما راح يعاودوا يروحوا، ولا كيما يروحوا لك كاع 70% يروحوا تو فوا. سي بور سا كو سي تيريبل شايف. فوالا دير في بالك كو سي كلك شوز كو جو ديكونساي الواعره. انا يضرب دي ستيرويد دو فورس كنت في الجزائر
دي ستيرويد دو فورس في لا لوت باش نسولفي كنت الواتري نحب نرفد نحب نزروط تو فوا ضرب دي ستيرويد دو فورس وكنت نضرب كانوا عندي دي بيرف بون لحد الان قعدوا لي دي طراس مانيش نرفد كيما بكري تو فوا اونفان كيما بكري كيما كي كنت جان تو فوا نشفالها جافي 19 ans كنت ندير قنطرة 10 في الميزان قريب كيما ذكا كنت نسكواتي كنت نضرب دي سيري يونيك معناتها لاستريب تو فوا كنت نضرب اون لاستريب ب 110 استغفر الله نضرب اون لاستريب ب 210 كيلو في السكوات بون باغي كومبريس تو فوا مي كنت نضرب دي ريب ا 200 كيلو شايف لي بريس ا كويس كنت نطلع حتى 360 380 كيلو نضرب 4 5 تو فوا جيتي مونسترو شريكي كانوا عندي دي كويس قد الدنيا تأمن في لاطاي تاعي كنت كي نضرب في لاطاي للسرابل كنت نضرب طاي 46 وفي لي كويس كنت نضرب طاي 52 54 تالمون فخاضي كانوا كبار صرا لي بروبليم مع لي غان تاعي ولا غير ديكوناو يا بلال لي غان تاعي داروها بيا اي جيتي اوبليجي لاغيتي ضربت ان تريتمون ريبني كاع خسرت واحد 25 كيلو هكذاك كو دو موسكل باسكو علاش لي موسكل هما اللي بناوهم لي ستيرويد راحوا لي كاع لا فورس تاعي راحت على 50% من بعد وليت نحرق بور لو بليزير تو فوا حبست لي كومبيت اي تو مي كملت نحرق بور لو بليزير ديت فوا كو كاين ان ستيل دو في وين تنجم ما نقولكش كل لي ستيرويد مي تنجم تاكل تو سكي كومبليمون اليمونتير واي بي سي هذوك سي لا ميرد شريك هذوك تاكل شغل سي با اوسي افيكاس كو لي ستيرويد مي ا لون تيرم مليحه تو فوا معناتها ا لون تيرم كي نقولك 10 15 تخرج بكون باغ اكزومبل طيب في عمرك ذاك 20 à 30 ans لو كان tu t'entraînes sérieusement غير بلي بي سي ا غلوتامين وواي وصوالح اي تو تخرج انكور بزاف شباب تو فوا مي لو كانت تلقى كيما نقولوا تروح تعطاكي ديريكت دي ستيرويد وما عندكش نوسيون وما كاش ميدسان متبعك اي تو راك دير في بالك نقصت واحد مينيموم كيما نقصتش من حياتك نقصت واحد 10 سنين تو فوا معناتها درت عفسه للكور تاعك اللي حتخرج فيكم بعدا. J'espère avoir répondu à ta question Gdaya vite fait. En tous les cas, n'hésitez pas vous aussi à poser vos questions en commentaire. Ana Khair ta Bilal parce que je le connais bien ou je l'aime bien, tu vois. C'est voilà, je lui fais une petite dédicace. Voilà, mais je compte sur vous. C'est très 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 important. Mettre la bouche sur la hadouma. Les stéroïdes, c'est un danger pour la santé. هذا السوجي حبيت نهضر عليه هكذا vite fait, tu vois, que ce soit la musique et les stéroïdes اللي سقساني عليهم. Proposez en commentaire bien sûr ce que vous voulez voir demain et après-demain et dans les vlogs à venir Inch'Allah. ونقرا لي كومونتير تاعكم. شوف كي تسيب قلب وجيم في الكومونتير تاعك عارف بلي اني ضربت الدارة وقريت لو كومونتير tu vois. Proposez en commentaire واش راك حاب تشوف نتايا. اي ما نوعدكمش ان شاء الله لا سيمين بروشين هي السبت هي الحد راح ندير لكم فلوغ سميرة تي في سبيسيال رمضان تاع واش راح ناكل الفطور اي تو بالديسير بالصوالح وانا نوجد كلش. هيا ما نقول لكم صحه فطوركم ونتلاقاو في ساعه الخير ان شاء الله هكذا لي جون. هيا تشاو ويو.